لي تدمر راسي وباش تخليني نجهل. يا سيدي والله العظيم والله لا خبيت عليك شيء. لوشت انا وياها هزت صغيرة ومشيت، ومن وقتها اقسم بالله لا عاود شفتها. معناتها تحب تفهمني اللي مرتك خرجت من الدار وما تعرفش عليها فين مدغوره؟ في بالي في الوكالة. في الوكالة؟ انت اللي باش تنتم في الكراكه ويجرى فيك اللي يجرى. اش عندي عملت يا سيدي؟ كنت حابني نطلقها تنطلقها. يزيدش متزركين وجيت للثنيه. والله العظيم اللي عندي قلته لك. والطفل بوهالي يكذب عليك؟ هاو قال وصلها لدارك. يصفى وربي يصفى يا سيدي، مسلطين عليا. المرة فاتت ضربني مغفول زعما لختني. حتى كي مشيت شكيت جا هذيلي خوه خرجوا على خاطر هو يخدم في العسكر وانا جرد نحايسي. يخدم في العسكر؟ فين؟ في مربط الخيل في قشلة منوب. وانت توا فين؟ ولا ما نعرف. صبايحية جابوني وراسك يا سيدي حتى القشل ما نسميها. يا عثمان طيب هولي لسانه مازال ملكون، حب كي نرجع نلقاه مسرح.